ensuite, l'exercice 3, écrire un programme permettant de calculer le nombre de kilomètres des distances minimales, maximales et moyennes parcourant par un cycliste après 20 sorties. Donc l'exercice كيقول لك انا صاوب واحد البروغرام او واحد الالغوريثم كيقدر يحسب لينا عدد الكيلومترات ديال اكبر ديال الديستانس مينيمال والديستانس ماكسيمال والموين، يعني ديالاش باركور، يعني المقطوعه ديال واحد السيكليست، يعني واحد الدراج ابخي 20 سورتي، يعني 20 سورتي، دونك 20 مره، يعني 20 خارجه. تري بيان. دونك عندك واحد الدراج، اوكي، دراج، دونك شويه لا اوكي. تري دونك واحد الدراج ياك، تري دونك واحد الدراج كيقطع، يعني واحد السيكليست قال لك 20 سورتي، كل مره كيمشي كيقطع واحد يعني مده ديال الكيلومترات، دونك واحد المسافه ديال الكيلومترات، دونك كيلومتراج كيلومتر، دونك اون لو تو دي سورتي. تري بيان. دونك خصنا نحسبو حنا ديستونس مينيمال، يعني اصغر مده او اصغر مسافه قطعها في هاد 20 سورتي كامله، واكبر مسافه قطعها في هاد لي سورتي كامله، والموين ديال لي سورتي كاملين. دونك كيفاش غنشدو يعني المسافات اللي قطع كاملين نقسمو على 20. دونك ساهل الالغوريثم. دونك نبداو على برك الله. الالغوريثم مثلا نسميوه سيكليست، اوكي. دونك طابلو، نديرو واحد الطابلو، نديرو دي طاي ديالو شحال 20. علاش؟ حيت عندنا 20 سورتي، كانت عندنا 100 سورتي نديرو 100. لي تيب ديالهم مثلا، يعني هذاك الكيلومتر يقدر يكون ريال، دونك يقدر ماشي يقطع 50.5، دونك يقدر يكون ريال، اوكي. دونك لو فاريابل عندنا اي غنستعملها في الكونتور ديال البوكل اونتي. عندنا الموين يقدر يكون ريال، عندنا الماكس يعني الديستونس ماكسيمال تقدر تكون هي ريال ماكس، اي ميل كل ما دو تيب ريال. متفقين؟ شنو اخر؟ ولا الصوم، لا الصوم ديال الديستونس حيت نستعملو في الموين. دونك دي بي، ونكتب بوغ اي allant 1 à 20 faire. يعني درت هاد البروميير بوكل باش نعمر يعني لي ديستونس اللي قطع كل سورتي. دونك نكتب لي ميساج écrire saisir le nombre des kilomètres kilomètres d'un sortie 1, d'un sortie 1, sortie 2, d'un sortie I بصفة عامة. دونك I، اوكي. دونك ليغ فين نستنى هو ليغ في الطابلو، ليغ مثلا تي اي، درنا تي اي. دونك تري بيان. دونك فين بوغ، دونك باش نعرفو الماكسيموم والمينيموم خاصنا يعني نغامرو بهداك اول سورتي غنفترضوها بانها هي الماكسيموم وهي المينيموم، متفقين. وبالنسبه للموين غنحسبو لا الصوم. دونك غندير واحد البوكل ثاني. دونك قبل غنديرو لو نومبر انيسيال ديال الماكس غوسوا تي 1 مين غوسوا تي 2 تي 1 عفوا
اوكي. اي لا سوم اس باش نديرو لا سوم حتى هي تي ان، حيت ما غاديش نبداو في لي بوكل، يعني لا سوم غادي يكون دونك في لي بوكل، دونك خاصنا نبداو من تي 2، دونك غادي يكون خاص تي 1 تكون مخبيه اصلا في السوم. تري بيان، دونك نمسحو نكملو هنا. حيت الان الامور كنتمنى تكون واضحه، يعني كيف ما شفتوا يعني ماشي شي حاجه صعيبه. دونك يعني ستيزيت لي نومبر، غنفترض بان الماكس يعني اطول مده هي اول صورتي، اصغر مده هي اول صورتي، ولا الصوم غنبداها من تي ان، يعني اول نومبر في لا صوم هو اس. دونك غندير بوغ، هنا غنكتبها لكم بالغوش باش تعقلوها مزيان. دونك اي باغي ما بيناش تاليناش، اللي بدا من ان خطا، اللي بدا من دو صحيح. فيغ تري بيان. دونك غنديرو لا سوم، نحسبو لا سوم. دونك اس وسوا اس بليس تي اي. دونك تي ان كاينه في اس، دونك غتزيد على تي 2، غتزيد على تي 3، غتزيد على تي 4 جوسكا تي 20. تري بيان. دونك دابا غنديرو نشوفو الماكس والمين سي. دونك غنديرو التيست سي تي اي supérieur à max, alors quoi TI وسوا ماكس، يعني الماكسيموم غادي تبدل، غتولي هي ديك المده اللي لقينا جديده. فهمتي؟ وغندير عاوتاني سي تي اي انفيريور ا 1000 alors quoi تي اي وسوا 1000. فهمتي؟ فهم بوغ. اوكي. دونك الان الامور واضحه. اشنو درت؟ غنحسب لا صوم، غندير التيست ديالي نشوف يعني اكبر مسافه يعني هو الماكس، اصغر مسافه اللي هي المين. صافي فهمتي؟ فيها بوغ. دونك نحسب دابا المويان. مويان reçoit quoi la somme divisée par 20. صايي. دونك غنكتب دابا 3 فراز. دونك نحسب فيها المينيمال ماكسيمال et la moyenne. دونك écrire le distance ou le distance maximale et max. دونك نكمل هنا، نكتب عاوتاني écrire le nombre le distance minimale et min. Donc ça, je vais écrire la moyenne de distance, ou les distances, ou la moyenne égale moyenne. Ça y est, fin. وكنكونوا هنا ليكزارسيس ديالنا، يعني كنتمنى تكونوا استفدتوا من هاد ليكزارسيس. دونك كيف ما شفتوا يعني اول حاجه نعرفوا شنو هما لي فاريابل ديالنا. دونك عندنا الطابع عرفناه علاش، حيت عندنا 20 سورتي. دونك عرفنا الطاي ديالو، لي تيب ديالهم ريال. دونك علاش؟ حيت الكيلومتراج يقدر يكون فيه فيرغول اي اونتي. دونك غنستعملوه في لي بوكل، ها هو استعملتو هنا. لا مويان ها هو استعملتو. ماكس مين سوم استعملتو باش نحسب لا مويان هنا. تري بيان. دونك اول حاجه غنعمر لي طابلو، يعني لي سورتي كامل النومبر ديال كيلومترات دو لي تو لي سورتي. دونك من بعد غادي نفترض ان الماكس هو اول سورتي، والمين هو اول سورتي، ولا الصوم غنبداها من اول سورتي. وغندير بوغ واحد دوزيام بوكل، ولكن هاد المره اتونسيون غنبداه من 2 جوسكا 20 فيغ. دونك غنحسب لا صوم ديالي، غندير التيست ديالي نشوف اكبر مسافه، غندير التيست ديالي نشوف اصغر مسافه، من بعد نحسب الموين ديالي، من بعد نعطيه يعني افيشي لي ماكس اي لي مين اي لا موين. فهم. تري بيان.